آسفين ما نقدر، النظام ما يسمح، لازم تستنى 4 شهور زيك زي غيرك. يمكن المعاملة تكون وصلت. السلام عليكم، بس حبيت أراجع المعاملة دي بعد إذنك. اتركها هنا وراجعنا بعد 4 شهور. أنت لسه بتفكر؟ لازم تدهن السير عشان يصير، ولا تبغى معاملتك تتركن في الدرج زي المسكينة اللي قبلك؟ يلا أنت مضطر. طيب بس شوف يمكن تقدر تساعدنا. تعرف أنت الإجراءات والروتين، ما في يدي شيء أسويه. تقبل بهذا المبلغ بس؟ أنت نسيت قد إيش بتحرق نفسك؟ هذه خدمة بتسوي له هي بعد الدوام، هذا حقك، حق أولادك، ولا تبغى تعيش الراتب يا أبو راتب. يعني كذا راح أسوي اللي أقدر عليه، بس ما أضمن لك. عشانك حخلص المعاملة في يومين، بس تعرف في شباب حيتعبوا معانا عشان يخلصوا المعاملة. طز في الفلوس، اشتري راحة بالك، ولا المعاملة عمرها ما حتنتهي. يلا تلحلح. وهذه للشباب الله يعطيهم العافية، شكرا وما قصرت. مبروك عليكم اللعنة.